بغينا ناخذ الشباب. بسم الله. حلزون نرجعوها لمولاه. كيجيو كي. صباح الخير اخواني اخواتي، اليوم vlog جديد من تارغة. جينا اليوم على هذا الشاطئ هذا اكتشفوه ونستمتعوا بهذه المياه هذه. خليكم معنا في هذا ال vlog باش تشوفوا كي غادي ندوزو هذا النهار. جينا اليوم الصباح بكري، الاجواء الصباحية هي في البحيره، الشباب هما دخلوا يعوموا. ها هي الجودة جد رائعة، هما دخلوا يعوموا. باقي ما فطرناش، جينا هو الاول كي حلينا عيننا جينا للبحر. غنفطرو هنايا ان شاء الله تعالى. كي داير الماء؟ طبيعة جد جد خلابة. نوضو نضربو على بشي غطسة. والماء راه دافي وبحر انتما كما كتشوفوا باقي ما عمرش، كاينش داك الزحام بزاف. كاينين الناس كي تلاحهم هذاك الحجر لهيه. سبحان الله اخوان، هاد الجبال هادو، المناظر اللي كيعطيو ما شاء الله. وانا جمالية الشاطئ ترغى، البلاصة سبحان الله خاوية، فيها غير الصخر. هاد الجبل هذا والبحر، وكاين نقية، يا سلام، كتشهي العمان. دابا نبقى نصايب للشباب الساندويتشات. وعليكم السلام. نعدلو الساندويتش. بالنسبة للمعتز راه عزيز عليه الكاشير والفرماج. اتاي هو كيطيب حدا رجلينا، درناه، زدنا هذيك البوطه صغيرة كتحل لك المشكل. دابا راه سلقنا بها البيض. بالنسبة لهاد البوطه ديال الاخوان اللي شفتوا معايا في هذا الفيديو، كاينه ديال 120 درهم، كاينه ديال 180 درهم. هذه ديال 180 درهم، العمارة ديالها 15 درهم. المهم راه كتقضي الغرض، طيب لك اتاي، طيب لك طاجين في البحر الا بغيتي. انا ما كنطيبش بها الطاجين، دابا سلقت بها البيض، سلقت البيض وكنقاد بها اتاي. دابا راه صايبت بها شي 5 البرار تاع اتاي، كتقضي الغرض. بالنسبة لهاد الساندويتش هذا راه درناه لمروان، مروان عزيز عليه البيض. المهم راه جبنا معنا الكرواسه، جبنا معنا الكرواسات ها هما، وجبنا معنا الكيكه. اجي ها هو الساندويتش ديالك، زيد جلس هنا، جلس. علاش نتصدموا؟ الكرة الأولى، الكرة السابعة. مشيتي حتى لتما؟ هي. تعلمتي العمان. الكرة السابعة راهي. اخويا راه زعمتي ورد البال. يلا جلس جلس، يلا بسم الله. بسم الله. بالنسبة لهاد الشاب هذا راه تيشرب شاتاي، راه جبنا ليه العصير، جبنا ليه عصير ديالو. هذا هو العصير اللي جبنا ليه، ها هو كبوة ليه هنا في الكاس. انا الشباب يلا بصحة وراحة. هذا مروان. ها الكرواسه ملي تسالي، ها الكرواسه جبناها معانا. يلا الزبل راه غادي نجمعوه حتى الاخر، ونجمعوه الزبل الميكا. وهاد الكوميره هادي راه مبرعه. ما عرفتش واش يصلح ليا ندير بيع ساندويتشات ولا لا، واش نصلح ولا ما نصلحش. ياك ما خاصك شي ساندويتش تاني، بغيتي عصير اخر. هاد الشاب هذا عاوتاني بغا عصير، هاك يلا جلس الارض، عمر الكريشه باش تمشي تنقز. نكملوا هاد الساندويتش هذا. ايه. تضربك هاد البريد هذا ديال البحر، يا سلام. نعملو هاد جوج بيضات. كاشير. ايوا البراد ديالها تا راه عمر كبوش قلب. نراجعو هاد البراد هذا. هاني يا سيدي. بالصحة والراحة. ضربوا هاد الكويس ديال اتاي. عرفتي هاد الكيكه الاخوان جديدة جديدة هاد الكيكه هادي. بسم الله. الحمد لله. اللهم ادم نعمه. الله شباب راه مشاو يعوموا كالعادة. شباب ما كيجلسوش معاك، كياكلوا كيمشيو يغبروا، ما كتعرفوا فين تمشي. كاين هذيك الحجرة لهيه كما قلت لكم تيتلاحوا منا. دابا نمشيو حتى حنا ودابا نشدو البيداروس وخليوكم معانا. بغينا ناخذ الشباب هاد البيداروس هادو ندخلو نلعبو بهم. داير قدام بلاتي تطيح في الارض وتدرس باش ما هاد بيدالي تيمشيو ليك الركاب. مروان داك اللي غادي ندير. كاس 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 مروان، سير سير كاس وسير. طلع صعيب. يلا حلوتي صحيح. جوج ثلاثة. وحنا هنا with معتز. الو هلو. مروان كاس كاس. يتلاح من تم. عندك حال مروان. كاس كاس. ليس راه ما قصش. وحيد. وسير. بلاتي. والله شي دور جيبي القديم. لا بغيت. طلع دغيا. لا. ماشي دغيا ركب. هتلاح هتلاح. ليس ليس. جينا قدام هاد الحبل هذا. عادي عادي. هيا. وسيرة بغيتي توصلني كتسنى. ايش جربوا هاد يلا السي معتز يلا زيد. يلا يلا طلعوا. يلا سير. زيد. يفدا. يلا سير. سير ركب بعدو. يلا جوج ثلاثة. يلا سير. الحمد لله. وصراحة هنا خدينا هاد البيدالوس هادو خديناهم ب 70 درهم. لا لقيناهم في واد لاو، لقيناهم في واد لاو ب 100 درهم. وقال بالنسبة للمزياق والفنيدق راه ما بقاوش. ما فيهم راه جيت ممتعة كما كتشوفوا. هادشي راه زوين. علاش؟ هادشي راه كل غادي بحال هكا واحد الساعة وليدات كينوضو كيطلعو هنايا كينقصو. شي هادي راه تحركوها صحاب jet ski. رانا في راه. ليا بحال هكا. باش تكون غادي بحال هكا وتستمتع بهاد الجبال هادو. تبارك الله على الخضور هادي، هاد الطبيعة رائعة. وانا اليوم قررت واحد القرار، قررت لانه غادي نشري ان شاء الله كايك باش ندخل نبدا نتريض فيه. الهدف هو نتريض به، نستمتع به ونشري شي كاياك ان شاء الله. تشوفوا معايا في شي فيديو ان شاء الله ما قريب غادي نمشي نشري كاياك. حاولي لي انه ملي كتجي بحال هاد القرى هادو ما فيهم لا ماج لا والو، ولا كان عندك الكاياك اولا كطريب كتلعب وكتستمتع لك. يلا كابيتان الله العظيم الا ما عندك الركابي. من الصباح حنا كنضحكوا. انا حركتيها. لا دابا جينا العكس ديال امواج البحر، العكس الموجه. الله اجي مروان نضرب تما. عطيني هي مقصر، تعكستي معاها. مازال غادي تلحو. خاصنا نتلاحو دابا وموراها الوقيته فين تسالي ونمشيو نرجعو. خاصنا نرجعوها لمولاها. إلا جيتي للبحر في الشمال ضروري تاخذ ليك حلزون، بربوش والحمص طيب وغيري. الفاصل مع البحر من بعد ما ضربنا هذاك البيداروس راه دخلنا به ولا حنا البحر لهيه. المهم ما خرجناه يبس. يلا نخليكم معانا. شوفوا معايا الجمالية ديال هذا المنظر هذا. المهم يا اخوان، كنتمنى هاد المشاهد يعجبوكم. سبحان الله. حيران الاخوان، يا سلام، روعة بمكان، وهاد المناظر جد جد جميلة. اول مرة هادشي كنشوف هاد الصخور هادو، هاد الجبال هادو. سبحان الله. اخوان، اخوات، بهذا الشاطئ هذا، شواطئ تارغه وشاطئ جد جد رائع. سبحان الله، الهبة ديال هذا المكان وسط هاد الصخور هادو، وسط هاد الجبال، وهاد الزرقه هادي. صراحة دوزنا واحد النهار جد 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 رائع، استمتعنا فيه لا بالعمام، لعبنا مياه صافية جدا. هاد البلاصة هادي كما كنقولوا باقا vierge، نتمناو الناس يحافظوا عليها ويجيو يزوروها، لحقاش صراحة كتستحق، تستحق الزيارة. هاد المناظر الخلابة دابا انا صورتها لكم وشفتوها في الفيديو مباشرة. دابا كنشوف الناس دابا كيصيدوا الصيد بالقصبة، خداو شي حوتات على المباشر. هاد الحجيره هادي راه كيجيو ليها الناس اللي كيجي هوات الصيد بالقصبه. وكاينه واحد الحجرة عاوتاني راه هي لهيه، كيجيو كيتسالطاو منها الشباب ولا حتى الناس الكبار كلهم. وهاد البلاصة هادي اللي جينا ليها دابا راه tranquille، كاين بزاف ديال البلايص اللي tranquille. دابا راه هي البحر طلع، هما الناس جاو دخلوا حتى لهنايا وجلسوا وكلاو وشربوا وداروا الطواجن ديالهم. المهم هنا واحد الاجواء عشان نقول لكم راه جد رائعة. بغيتي ال pédalos، بغيتي الكاياك، جبتي الكاياك ديالك، البادل، جيتي غير تعوم، تصالت، plongeا، تصالطا مع راسك. صراحة الاجواء جد رائعة. من هذا المنبر كنوجه التحية ديالي الناس ديال الشمال كاملين، الناس الريف، واد لاو، حنا اللي ضيافين عندهم واد دابا، واد لاو، عسرة، ستارغه، السطيحه، حتى الجبهة. تحية لهم، شكرا بزاف على الاستقبال ديالهم. هاد الناس هادو والله العظيم ما لا نفاق ولا حتى حاجة، ناس دراوش، ناس طيبين، ناس كرماء. وهنا معروف هذه مثلا جينا كاين الكرموس. وكنوقفوا عند شي شجره، الشجر موجود، الخير موجود الحمد لله. كتوقف عند شي شجرة كتاخذ شي كريميسات. فاذا بواحد السيدة خرجت لنا واحد السلة تبارك الله، الله يجازيها بخير، كرماتنا الله يكرمها. يعني كنوجه لها الشكر، ما كتعرفنيش ما كنعرفهاش، ولكن خرجت لي داكشي قالت لي قلع اللي قدرتي عليه قلعو وهاك هادشي. شكرا لهم، وكنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك في القناة. انا كنأكد الله يجازيكم بخير على الاشتراك في القناة والتعليقات ديالكم. اذا كان هذا المحتوى تيعجبكم عاودوا دعمونا حتى بالتعليقات ديالكم، كل ما هو ايجابي سلبي، المعلومة اللي خطأنا فيها صحوها لنا الله يجازيكم بخير. اخوان راه كيصحوا لينا، احنا كنغلطوا، حنا ماشي ولاد هاد المناطق هادو. بعض المرات كنغلطوا في السمية، كنغلطوا في شي معلومة، كيعطينا شي شخص معلومة خاطئه وكنقلوها لكم. اللي عنده شي معلومة عطيناها ليه غلطه يصحها لينا، حنا مستعدين نصحوها. وشكرا لكم بزاف. ودابا غادي ندير اخر عومه في هذا النهار هذا ان شاء الله المباشر. دابا stay with me.